الفيديو هذا غادي نشوفو كيفاش يمكن لينا نقادو صفحة بيع سيلز بيج از لاندين بيج أو كصفحة هبوط. الناس اللي مكيعرفوش شناهيا اللاندين بيج وشنو هو الفرق ما بين اللاندين بيج والسيلز بيج البرودكت بيج ليد ماغنيت بيج اكسيتيرا، هادشي اللي غادي نشرحو كامل A to Z في هاد الفيديو. غنوريك حتى كيفاش تقاد لاندين بيج، وهاديك لاندين بيج شنو غادي تكون، واش غادي تكون سيلز بيج ولا ليد ماغنيت بيج ولا مثلا اوفر بيج اكسيتيرا. دونك انا غنشرح لك هادشي كامل، لحقاش بزاف ديال الناس كيقول مثلا قاد لاندين بيج. كيفاش قاد لاندين بيج؟ واش سيلز بيج، واش ليد ماغنيت بيج، واش اوفر بيج اكسيتيرا؟ دونك غتشبع معايا، ولكن هادشي كامل باستغلال الذكاء الاصطناعي. دونك ماشي انا اللي غادي نشرح لك، اي اي اللي غادي يشرح لك. دونك هادشي اللي بغيت نوضح لك، انا غادي نوجه الاي اي باش انه يشرح لك اكثر واكثر. هذا هو الباور ديال الذكاء الاصطناعي. دونك انا راه فاهم كلشي من A to Z، مي غادي نحاول ان نوصل لك الفكره بسهوله. اول حاجه شنو هي اللاندين بيج؟ اللاندين بيج هي الصفحه اللي كينزل فيها يوزر، يعني واحد الشخص كيكليك على واحد الاعلان يمشي لواحد الصفحه. واخا تكون هوم بيج، يعني واخا يكون ويب سايت، هذه تسمى صفحه الهبوط. الشخص كليكا دخل لهاد الصفحه هذه، دونك هذه كتسمى لاندين بيج. واش دابا هذه سيلز بيج؟ تقريبا سيلز بيج، ولكن المشكل شنو هو انه كاين هنا كونتاكت. الا كليكيت على كونتاكت غنمشي لواحد الصفحه وحده اخرى، وبالتالي فراه داك الشخص اللي جاي باغي يشري غيدي ستراكشر. دونك واحد دخل باغي يشري وهي مشى لكونتاكت، فهمتي؟ دونك هذا كيتسمى موقع. ولكن حنا ما باغيش نقادو موقع، باغي نقادو صفحه بيعيه. دونك هذه اللي حيدنا لها غير هاد الهيدر وخلينا هاد الارجنسي بار وخلينا هادشي، كتولي صفحه بيعيه. دونك هادو الناس كيبيعوا ديجيتال برودكت. شوف الناس تبارك الله كيفاش خدام، شوف اليوزر اكسبيريونس، اليوزر انترفايس، المنتجات اللي كيبيعوها. دونك هاد الناس كيستهدفونا حنا اللي باغيين نبداو بيزنس ديال المنتجات الرقميه، اننا نديرو سبسكريبشن ب$7 امرار، يعني مونثلي ريكورين ريفينيو، باش اننا ناخدو لاكسس لهاد المنتجات الرقميه كامل. ولكن المشكل هو انك فاش كتدخل كتبغي تشريهم مكيكونوش PDF، كيكونوا معوصين عندهم، خاصك تبقى داونلودي وتقاد الفايل. دونك داكشي ما خدامش. الاحسن انك تستعمل ايتسي. دونك هادشي ديال PLR، مثلا جيت PLR، بوكس باي PLR، وبزاف ديال السوفت ويرز وحدين اخرين نشرح لك هنا قدام. من الهدف ديالي انا هو نشرح لك دابا كيفاش قاد سيت بيج باستعمال الذكاء الاصطناعي، بالاخص اداه ديال لوفابل دوت نيت. كما قلت لك، اول حاجه هو غادي خاصنا نفرق، نشرح لك لاندين بيج والفرق ما بين انواع ديال الصفحات الهبوط سيت بيج اكسيتيرا. غندخلو شات جي بي تي دوت كوم وغادي نقول ليه مثلا تالك ويز مي. قبل غادي ندير واحد الحاجه زوينه، انا نبدا بومو فوكس، يعني 25 دقيقه اللي غادي نشرح لك، اللي غادي ناخذ من وقتك باش نشرح لك هادشي كامل. تالك ويز مي in Morocco دارجه and explain me what is landing page. قال لي اكيد خويا محمد، انا غادي نشرح لك شنو هو لاندين بيج بطريقه بسيطه بدارجه مغربيه. لاندين بيج هي صفحه وحده في الموقع ديالك معموله باش تستقبل الناس اللي كيضغطوا على شي اعلان ولا ترافيك من اي بلاصه. لو ماشي بحال الصفحه الرئيسيه الهوم بيج. الهوم بيج الا حيدنا ليها مثلا الهيدر اند فوتر تولي لاندين بيج، يعني كنزلو فيها. لاندين بيج راه نورمالمون هادي راه دابا كي مشيتي نيشان راه لاندين بيج. ولكن شنو قال لك؟ قال لك ان هذه بالنسبه للاندين بيج كتكون مركزه على حاجه وحده، اما باش يخليو الايميل ديالهم ولا يشريو برودوي ولا يضغطوا على زر معين. الا انه كان كيخلي الايميل ديالو كتسمى ليد ماغنيت بيج. الا انه كان كيشري برودوي كتسمى سيلز بيج او اوفر بيج. ولا انه يضغطوا على الزر مثلا معين ديال هي كال تو اكشن، كتسمى واحد الصفحه اللي كتحول يوزر لواحد الصفحه وحده اخرى اللي هي فان. كيفاش خدامه؟ تخيل معايا درتي اعلان على فيسبوك مثلا كتبيع شي كورس ولا منتج رقمي ديالك. غادي ندخلو حنا الموقع ديالنا new.11.com دوت نيت دوت كوم فرع البيزنس دوت نيت اللي كنهوستي فيه الويب سايت باش داكشي ما يتقالش على الهوستين ديالي. مثلا كنبيعو تيشيرت مليون ديجيتال برودكت، وناخد هاد المره 6 مليون ديجيتال برودكت. هاد 6 مليون ديجيتال برودكت، دونك هاد 6 مليون ديجيتال برودكت هادي كتسمى برودكت بيج. انا باغي نلقى سيت بيج. من بعد قال لي انه دار شي اعلان هاد الصفحه هادي. من بعد ما انك درتي اعلان كتبيع كورس البرودوي والمنتج الرقمي ديالك، خذ زبون من الاعلان ما كيدويش معاه على 10 الحوايج، كتخليه يركز على حاجه وحده، يشري ولا يسجل ولا يحمل شي حاجه. هادشي علاش لاندين بيج خاصها تكون سريعه، يعني سبيد، مفهومه واضحه، ما فيهاش تشويش، يعني ماشي كونتاكت از اباوت از تشري، وعندها هدف واضح. ضغط على اللين، اعطيني الايميل ديالك، سجل هنا ولا شري المنتج. مكونات لاندين بيج، اول حاجه عندها عنوان قوي اللي هو الهيدلاين، بيد الاتنشن وكيكليكي كيوريوسيتي اللي هو الفضول. وصف بسيط، شنو غادي يستافد الزبون؟ فور اكزومبل
يعني كاين الهيدلاين start your digital product with 1 million PLR product description. For each digital product you can customize and set start with proven content and make it your own. هي دونك هادشي اللي غادي يقول لي دابا صورة ولا فيديو توضيح البرودوي. انا خاصو يكون واحد هنا نورمالمون هادي خاصها تكون فوق هادي عند السيتيه. دونك هنا عندنا دعوة لفعل السيتيه بحال تشري دابا حل مجاني ولا تسجل او التقييمات ريفيوات. هادشي علاش مهمة بزاف علاش مهمة البيزنس ديالك. كترفع عليك التحويلات يعني كتركز كترجع الاعلانات مربحة كتخلي الزبون يدير اكسيو وحده. الا بغيت نصايب لك مثلا لاندين بيج اكسيتيرا غنعطيو غنشرح واحد هادي product page. I can make it as a my landing page. for example يعني product page يعني عندنا product page يمكن لي نديرها كلاندين بيج ديالي. قال لي مثلا خلينا نشرح لك بالدارجه وندخل في الموضوع بلا فرضا. قال لك واش تقدر دير مثلا برودكت بيج بحال فعال تقدر ولكن خاصك دير ليها تعديلات واعره باش تولي فعال فعلا وكتجي مبيعات. دونك هي برودكت بيج يمكن تكون كسيت بيج. البرودكت بيج عرض البرودوي داخل الموقع تحويل زائد الفعل واحد فقط شراء والايميل. كتحتوي على بزاف ديال البرودويات والمعلومات. دونك حنا غادي نحيدو دوك البرودويات كتركز على حاجه واحده التشتت. يعني كاين الفوتر دونك هنا شنو كاين الفوتر كاين الهيدر. هادو كاين هاد البرودويات نورمالمون ما خاصهمش يكونوا. يمكن لينا نديرو برودكت بيج كسيت بيج. نقول لك امتى نستعملو برودكت بيج امتى نستعملو سيت بيج. تصميم كلاسيكي اي كوميرس دائما مخصص باش يحفز البيع. قال لك حيت كلشي اللي كيتشد المنيو فوتر قال لك حيد كلشي الفوتر. هادشي كيديرها سيتيه وحده ليميتد ستوك واضح شري دابا ماشي بحال هكا مثلا كاع البرودويات ب20 وداكشي كاع. فور دونك هادي شرحنا there are sales page check سميتو sales page product page offer page lead magnet page اللي هي squeeze page. دونك خويا بالضبط كاين بزاف ديال انواع الصفحات في العالم ديال الماركتينغ كل وحده عندها الهدف ديالها. خليني نشرح لك بالعقل الدارجه. عندنا صفحه معموله باش تبيع مباشره سيت بيج كتكون عنوان فوائد منتج صور اكسيتيرا. برودكت بيج صفحه كلاسيكيه ديال اي متجر. اوفر بيج النوع ديال الصفحه معموله للعرض مؤقت ولا تخفيض. ليد ماغنيت الهدف ديالها باش تبيع هو مع الايميل. دونك دابا حنا شرحنا شنو هو دابا حنا باغيين نستعملو بروفوفل دوطي في هاد 20 دقيقه اللي جايه. باغيين اننا نستعملو سيت باغي نقادو صفحه تبيعيه لهاد المنتج. نمشيو عند شات جي بي تي. اوكي it's us create and sales page for this product but I will you and the data I will give you data about high conversion sales page. وغادي نعطيه واحد بي دي اف انا ديجا مقادو وكنشرح ليه شنو هو السيلز بيج شنو خاصو يكون فيها اللي ما خاصوش يكون فيها اللي خاصو يكون فيها. دونك راه ديجا شرحت لك هادشي كيفاش ديرو باش ديرو نتوما. غتكتب هنا غتكتب مثلا هاي كونفرجن سيلز بيج وغتكتب سيلز بيج ياك. من بعد غتجمع هاد الداتا هادي ديجا راه شرحتها في واحد الفيديو. مثلا سيلز بيج هاي كونفرجن سيلز بيج دونك هادشي كامل واتش مي بيلد 100,000 سيلز بيج فروم سكراتش. مثلا ذا اونلي سيلز بيج يو نيد تو ميك. غتجمع هاد الفيديوهات كامل. هاد الفيديوهات كاملين غتجمعهم. انا نوريك كيفاش تقاد فيديو واحد وانت قاد كلشي. ندخلو هاد الفيديو هذا غنسكيبيو هاد الاس ديال الكليك اب نصبرو عليه واحد شويه. بعد غادي نكليكيو هنا وغناخدو كوبي يو ار ال وغنمشيو نوت جي بي تي دوت اي او. هاد نوت جي بي تي دوت اي او سلاش يوتيوب ترانسكريب جينيريتو غتلقى هنا هاي يوتيوب فيديو سامرايز يوتيوب ترانسكريب جينيريتو. غتكليكي على هادي. الا انها كانت ثقيله راه كاين اي تولز وحدين اخر. نديرو جينيريت ترانسكريبت غادي يعطيني الترانسكريبشن هنايا. دونك هو غادي هاد الشخص هذا شنو كيقولو غيكتبو لي في التكست كوبي وي تايم ستامب وغنمشيو دوكس دوت جوجل دوت كوم سلاش كرييت ياك. وغادي نكوبي بيست هذاك الديتا اللي عطاني اللي ترانسكريبشن اللي هي كيدوي على كيفاش سيت بيج خاصها تكون تجمع واحد 5 ديال الفيديوهات 6 فهمتيني وكديرهم في بي دي اف واحد سيت بيج. دير فايل داونلود از بي دي اف داونلود از بي دي اف. دونك هادشي اللي كنشرح شويه صعيب ماشي ساهل
ولكن راه كيما كنقول لك بقيتي متبع مع التشانل ديال 11 وين اونلاين اكاديمي، هادشي هو يجيك كلمه وتولي ساهل باش تبدا بيزنس بها منتجات رقميه من عشوز. ساو هنا غادي نحطو هذاك البي دي اف هذا اللي دابا قاديت، ها هو سيت. ساو I will give you about high conversion sales. ساو غادي نكليك هنا ودابا سندخل نعطيك نصايب واحد المقال سي بي قبل ما انه يبدا. ساو هنا غادي يقاد لي الهيكل وهادشي كامل، غادي نعطيه الديتا هادي هاي سيت، نقول ليه based on this PDF give مثلا high conversion sales page and high conversion مثلا design high conversion دونك راه ماشي كلشي غيشرح لك هادشي، كلشي غادي يبغي يعطيك غير داكشي الساهل باش يسهل عليك الاموريه باش انت ما تجيبش نتائج. انا كنعطيك داكشي اللي خدام، هادشي ما نخبيه لك والو. ما نقولش لك قاد برودكت بيج خدام، ولكن غادي خاصك تزيد ديزاين برودكت بيج. خاص برودكت هنايا برودكت شورت ديسكريبشن لونغ ديسكريبشن وهادشي كامل، وهادشي اكزاكتومون اللي خدامين اللي في واحد ستور جديد غادي نوري لكم انا. So من بعد غادي نديو هنا based on this PDF give me high conversion sales page and high conversion design in English for this product اللي هو 6 million digital product. وبالتالي غادي يعطيني based on the killer breakdown in the PDF. قول هادي حتى هو عطاني هادشي اللي كيقاد ليا في المسائل كاملين مع عشوائيات product markup section exactement سو كيعطيني هادشي كامل. اوكي دونك كاين واحد السن من شات جي بي تي راه هو كيما قلت لكم جيميني كيقاد داكشي من اش وزاد ناضي وبالتالي زوين. دونك نكوبي هذا ونمشي عند جيميني هو اللي غادي يقاد لي واحد فهمتي هاي كونفرشن سيلز بيج. شات جي بي تي ليميتد شويه اللي ما كيديرش بحال نيت الخدمه ديال يكتب لك مثلا اد كوبي دو سكريبت وهادشي ماشي بحال جيميل. دابا غادي نعطيه هادي نعطيه الديتا هادي كامله من عشوائيات باش يستافد منها. يعطينا هاد الديتا اللي عطاني شات جي بي تي ران مثلا حتى هو community 2.5 راه واعر. سو نقول I am use lovable.dev an AI agent that work in my team as a web developer. يعني كشخص كيقاد لي الصفحات سميتو ويب ديفلوبر يعني مطور ويب، وباغي مثلا نعطيه give me a prompt to give it to my AI agent for create me the sales page باش انه يقاد لي الصفحه البيعيه من عجوز. سو هنا كنخلي هادشي هذا وكيبدا هو خدام. سو عطاني دو كود اش تي ام ال دونك هو بدا كيقاد لي لاندين بيج فهمتي. دونك عطاني اش تي ام ال وهادشي كامل دونك غنخليه خدام هنا. دونك غنخليو خدام انا مبغيتش اش تي ام ال، انا باغي سميتو يعطيني البرومبت. غادي خاصني نوقف، كاين من الاحسن نخليه خدام حتى يسالي ونعطيه البرومبت. دابا غنجي هنا وغنكتب ليه داك التكست I am use lovable I am use an AI agent. ما يعرفش هو lovable دوت ديف an AI agent كما قلنا ما عندوش ديك السيرج ديال الويب ما خاصني نفعلها. I am use an AI agent that work on my team as a مثلا web developer for create landing pages for my business. I want you give me the entire prompt for generate the sales page from A to Z which high conversion copywriting and design copywriting and design صح. المهم هو غادي يفهمني مزيان وغادي يعطيني سميتو سيلز بيج من ا تو زد. دونك 63 سونك وباقي مكملش ريفيزي الموقع وهادشي كامل. نعطيو هادي وغادي ندير ران. من بعد ما ندير ران غادي يعطيني البرومبت اللي غادي نعطيها lovable.dev اللي هو هذا. lovable.dev هو اللي غادي يكري ليا سيلز بيج. دونك ديجا شرحت لك بلي انك غادي خصك تجمع داتا من يوتيوب
تحطها في النوت جي بي تي، من بعد دوكس دوت جوجل، من بعد تعطيها لشات جي بي تي، من بعد تكوبي داكشي في شات جي بي تي، تعطيه لجوجل اي اي ستوديو باش انه يبدا يقاد واش تعطيه هاد البرومبت اكزاكتومون كيما قلت لك، هو غادي يعطيك المسائل شي جينيريش كود برودكت ديسكريبشن وداكشي كامل. نخليوه خدام باش انه يعطيني كلشي من ا تو زد. دونك حنا كنشوفو التوكنز، يعني شنو التوكن هنا عندنا، يعني الميموري كيبقى عاقل، يعني نمشي عندو نقول لي دابا علاش دوينا في الاول غيعطيني علاش دوينا في الاول. دونك هنا كاين 1 مليون توكن، يعني كيبقى عاقل بزاف. سو نو اي دي اكسكيوت. سو هنا عندنا الفاينل اوتبوت. سو غادي نمشي هنا هادشي هذا اللي عطاني دابا تاع البرومبت هادي كتسمى برومبت كامله من ا تو زد اللي عطاني سميتو. سو ها هي ماستر برومبت هاي كونفيرت يو ار ان اي دي اتنشن and there is desired action. هذه هي the first operation. There is high conversion from A to Z provides واش دار البرودكت بيج، واش دار البرودوي ديالي، راه هو ديجا كاين البرودوي ديالي 600 البرودكت اكسيتيرا. نهزو هاد البرومبت هادي وغادي نعطوها lovable دوت ديف. سو lovable دوت ديف راه غنديرها هكذا وغندير انتر. دونك زيد البرومبت عطيتها lovable دوت ديف. سو lovable دوت ديف كيعطيني 5 ديال الميساجات في النهار كريديت يوزد يمكن ليا انني نستعملهم. دونك يمكن ليا يعطيني نعدل 5 ديال المرات كل يوم كل نهار. دونك كاين لوفابل دوت ديف، كاين التيرنيتيف يعني منافس لوفابل دوت ديف اللي يقدروا يديروا نفس الخدمه. I am execute to build this high conversion sales page for your digital product bundle. This is going to be modern dark theme sales page which aggressive copy يعني aggressive يعني سيلزي copy dash convert visitor into buyers. Let me create a complete sales page which killer copy هادي الكتريك غريدينت هاد موبايل فيست ريسبونسيف يعني الموبايل سبيد وهادشي كامل. دونك نخليو هذا خدام ونديرو لوفابل دوت ديف الترنيتيف لوفابل شنو اللي عارفهم باش ندير. عندنا بولد دوت نيو، عندنا بولد دوت نيو، عندنا مثلا شي الترنيتيف لوفابل دوت ديف كنخدم بيه تا هو. عندنا فاير بيس ديال جوجل، فاير بيس اي اي ستوديو ديال جوجل، ها هي فاير بيس ستوديو. في سوفتوير واحد اخر خدمت به ريبليش اي اي، ريبليش اي اي تساوي ريبليش اي اي تساوي هاو شو درت ريبليش اي اي طلع ليا طوبل طلع ليا ريبليش. تساوي عندنا ريبليش كاين بزاف ولكن هادو هما د بيست يعني احسن. عندنا لوفابل بولت فاير بيز ريبليش دوت كوم. هادوك كورسير وداكشي راه داكشي ديال ام سي بي بي سي كود ستوديو كود وداكشي الاخر يعني عالم اخر. دونك هادو هما السوفتوير اللي يمكن لك تقاد لاندين بيج، تقاد موقع تبيعو كسيرفيس وبزاف ديال الحوايج. دونك غنوريك كيفاش دير المونيتيزيشن ديال هادشي. المهم دابا كنوريك كيفاش تبني بيزنس ديجيتال برو. بالنسبه نخليو لافابل دوت ديف خدام. بالنسبه للناس اللي باغيين يعرفوا اكثر على البيزنس ديال الديجيتال برودكت وهادشي كامل، كاين ليفل وين اونلاين اكاديمي. دونك ليفل وين اونلاين اكاديمي في اليوتيوب عندها واحد الكورس مجاني، جوج كورسات. كاين ليفل وين دوت كوم، سو ندير ليفل وين دوت كوم، غتدخل هنا غتكتب سيرش ليفل وين، ولا في جوجل سميتو في يوتيوب في الوصف ديال الفيديو ديال اليوتيوب غادي تلقاو اللينك ديال الكورسات المجانيه. دونك levelwin دوت كوم سلاش ستيب سلاش ديجيتال برودكت فري كورسز. غتكليكي على هاد اللينك ولا غتمشي هنا غتكتب levelwin دوت كوم سلاش levelwin دوت كوم سلاش ستيب سلاش ديجيتال برودكت فري كورسز. دير انتر. من بعد غتدخل هنا غتلقى جوج كورسات هادو حاليا مجانا. غدير اريد هاد الكورس. دونك هاد الكورس هذا تقريبا تلقى فيه ساعتين ديال الشرح، كلشي شرح من ا تو زد. منين تشري المنتجات الرقميه، كيفاش تخدم، كيفاش ديفلوبي الاوفر، كيفاش انك تسوق، كيفاش تقاد الموقع وبزاف ديال الحوايج. دونك كاين كورس فيه ساعتين وكورس فيه نص ساعه، بيزيد على انت شوف الوقت اللي عندك اكسيتيرا. بلاص انك نديرو كونسلطاسيون يعني كاين 30 ميل مجاني للناس اللي كواليفاي. وعندنا ليفل وين كوميونيتي. دونك ليفل وين كوميونيتي فيها بزاف ديال الحوايج. الناس اللي ديجا خدو من عندنا اوفرز راه كاينين في هاد الكوميونيتي اللي هما الممبرز. في الكوميونيتي يمكن لك تواصل معنا، يمكن لك انك تشوف الكورسات ديالنا. دونك شنو كاين في الكورسات ديالنا، هادشي على مبنى لوفابل دوت دي في سيت بي. كاين كورس ديال الاي بي تي في بيزنس، اي بي تي واحد البيزنس واحد الموديل اللي مربح، ديجيتال برودكت كاونت ماستري، فيسبوك ادز، سي او البيمنت جوي. وفريمون دوك الكورسات راه ماشي بيزك. دونك الا بغيت تخلنا غير سي او ستارت ليرنين باش نوريك في الكورسات ديالنا كنشرح بحال ما هكدا اكزاكت. ساو هذا الليرن مانجمنت سيستم ديالنا.
هنا مثلا في كورس ديال السيو كتلقى السيو فاندامنتالز، يعني اول حاجه اللي هو الاساس ديال السيو. ثاني حاجه مثلا غتلقى الكيورد ريسيرش، دونك هنا كاين الكيورد ريسيرش ديال فيها 21 دقيقه. الام بي جي سي او بارت 1، دونك ديما كنخدم انا بالفريم ورك، خطوات غتبعهم غتنجح، فهمتي؟ انا كنابليكو على البيزنس ديال لاي بي تي في، تابليك على اي ديجيتال برودكت. دونك هنا عندنا التكنيكال اي سي او 34 ميل. عندنا حتى كاين الاوف بي جي سي او، دونك اوف بي جي سي او في هاد الفاندامنتالز. دونك هاي الفيديو هذا اوف بي جي سي او اللي كبير فيه 47 دقيقه ديال الشرح. ودابا راه خدامين اي اي، دونك هادشي يعني كما كان 2024 في الاخر ديالو. مي الاي اي غادي يتزاد لابديت ديال الكورسز كاملين هنا، دونك كونوا واجدين باش تشوفوا هاد الكورس، الابديت ديال هاد الكورسز هادو. دونك غنمشي للكورسز. كاين فيسبوك ادز كذلك، يعني كورس مطول. كاين بيمنت جيت واي، الناس اللي كيعانيو من المشكل ديال البيمنت جيت واي عندنا كورس كامل كيشرح كيفاش انك تحل المشكل ديال البيمنت جيت واي من ا تو زد. ساو كاين بيمنت جيت واي فاندامنتالز، كاين بيمنت جيت واي بلاتفورم بوسيبل تخدم بيهم، بيمنت جيت واي سيريكس مبقاش خدامه غادي نديرو ابديت هنا. عندنا ويت فورمينيتور وكوميرس وبزاف ديال الحوايج. ساو كاينين كورسز. كاينين كذلك عندنا تامبليت، دونك هنا كاينين بريميد تامبليت لايب ديال بزاف ديال الحوايج. كاين بريميد اي بوكس، وين برودكت، بلاي بوكس، ميثود، بلوغين، بزاف ديال الحوايج. دونك هاد العرض هذا راه مدفوع، باش تستافد منه مرحبا. كاين الكوميونيتي بزاف ديال الحوايج. ساو دابا غنمشي لوفابل دوت ديف، غنشوفو شنو قال لي انه عندك شي ايرور. ساو نقول لي فيكس ذا ايرور. ساو هنا غندير فيكس ذا ايرور. فاش غندير فيكس ذا ايرور غيكون عندي دابا غنولي نستعمل جوج كريديت. دونك دابا لوفابل دوت ديف غادي فيكسي ايرور ديالي. ساو نخليو هنا انه خدام باش نشوف. ساو اي نيد تو فيكس HTML كومنت سينتاكس هادشي كامل. ساو الملخص هو انه راه كاينه كوميونيتي، كاينين كورسز اللي بغيتي تستافد منهم، فمرحبا وكنتمنى لك التوفيق. على شي اي معلومه ولا اي مساعده يمكنك تواصل معنا في واتساب، او غتلقاها في الرابط ديال الوصف ديال الفيديو. ساو من بعد ما اننا شرحت لك انواع ديال اللاندين بيجز، دونك دابا حنا في المرحله ديال اننا كنقادو اللاندين بيج. دونك هو كيفيكسي في المشكل. ساو شنو هو التالي من بعد ما نقادو اللاندين بيج؟ يمكن لك انك دير بابليش اللاندين بيج، ولا انك تشدها الكود وتحطو في ستور ديالك وتولي داكشي بروفيسيونيل. والعرض ديالنا راه كنعطيو حتى فيه موقع ديال بيع منتجات رقميه بحال ما هكذا، وكاين النسخه الجديده ديالو اللي غادي نوريها لكم هنا قدام. تا نرجعوا لوفابل دوت ديف، خليو انه رايتين اندكس هادي اندكس دوت دي اس اكس. قلت لك كاين لوفابل دوت ديف، الا ما خدمتش لك لوفابل استعمل هذا بولت دوت نيو. وكاين فاير بيز هذا مجانا، غير هي غيخصك الاي بي اي. والاي بي اي منين غادي خاصك تاخدو كاين هنا، كاين جيت اي بي اي كي. مورا ما كتجي اي بي اي كي كدير كريت اي بي اي كي غادي خاصك تدير واحد البروجيكت دوكس. دونك هادشي غادي نشرحو كامل من هنا للقدام، يعني يعني فاش غندخلو للبارتي ديال الاوتوميشن وهادشي كامل. نرجعو قالك فيكس دي جي اس كومنت سانتاكس اش تي ام ال كومنت. دونك قالك راه فيكسينا المشكل. ندير ريفريش نشوف واش انه المشكل تحل ولا انه باقي نفس المشكل. نصبرو صافي دار. دونك باش مانيش بارك الله. كاينين شي بعض المشاكل، ولكن داكشي فريمون فهمتي ريدي انك تطلق ليه الادز يخدم. هادشي راه ما يشرحو لك حتى واحد، راه نشتي كنقول لك هادشي راه ما يشرحو لك حتى واحد ما غيوريك هاد الطرق ديال واحد ما غيدوي لك عليهم، كلشي غيبقى يدوي لك على الطرق القديمه. واي لحقاش انه ما عندوش الربح انه يوريك هادشي هذا. ما عرفتش علاش نورمالمون خص يكون عنده الربح. تبارك الله الدراري راكم خدامين زعما يعني انت خدام. علاش انك تخبي هادشي هذا؟ كاين المنافسه اللي هي منافسه الى منافسه. راه عالم كبير هادشي هذا، راه اونلاين بيزنس، راه ديجيتال برودكت، فيزيكال، افيلييت، اورغانيك ترافيك. دونك هادشي التيميتي، دونك راه مكايناش المنافسه. هنا غتاجوتي بوطون باي بال ديالك. الا كان كتجي هنا لوفابل قول لي اللي بغيتي يبدل الكولور، تشينج ذا كولور. قول لي فيكسي هادي اجوتي فيديو هنا في هاد البوطون هذا، حط فيه الواتساب لينك ديالي، حط باي بال، دير بابليش، خذ الكود. طريقه كيفاش انك تهز هاد اللاندين بيج وتحطها في ايميل نشرحها في شي فيديو هنا قدام، راه بوسيبل اللي انا درتها. هادشي اللي كاين هنا دابا من بعد ما شرحت لك لوفابل. هادي شنو هو الهدف ديالها؟ هو انك تقادي لاندين بيج يقولك مبيعات. تعمل شات جي بي تي ايماج جينيريتور، كرييت ان ايماج باش تقاد صور ادز، تعمل فيسبوك ادز، اورغانيك ترافيك وهادشي كامل.
دونك نتمنى هاد الفيديو كان فادك. حتى بغيت تقول لي اوكي المشكل دابا لوفابل دوت ديف راه هي مدفوعه. دابا هاد لوفابل دوت ديف راه كنخلصو عليه $20 في الشهر، هي الفري فيرجن راه كافيه. من هنا للقدام غادي نشرحو اداة منافسة لوفابل دوت ديف. دونك كيفاش تفكرت هاد الاداة هادي؟ دونك هاد الاداة هادي راه ديفلوب باي سميتو ديب سيك. دونك ديب سيك هو اللي مديفلوبي هاد الاداة، وهاد الاداة هادي منافسة للوفابل دوت ديف. دونك ديب سيك غادي خاصنا انني دخلت ديب سيك غادي خاصني انني نسيفي از اي اي تول، لحقاش هو لارج لانجويج موديل منافس لشات جي بي تي جيميني كلاود. ولكن ديب سيك فراه ما فهمتي حاليا ما كيوصلش لواحد النيفو ديال شات جي بي تي وجيميني بلاس جوجل كلاود. دونك دابا شنو هو انا من الاداه المنافسه لوفابل دوت ديف شنو هي واحد الاداه من ديفلوباج من ديب سيك سميتها ديب سايت. دونك هاد ديب سايت هادي غتكتب ديب سايت في جوجل. الديب سايت فرا اوبن سورس. سو عندنا الديب سايت ان كاين فيس باي فيكتور. سو غندخلو هاد الديب سايت هادي، ورا ما غادي ندخلو للديب سايت شونا باورد باي ديب سيك. لو هاد الاداة هادي غادي غنجي غنسيفيها از اي اي تول. هادشي كامل نقدر نحطو في الفيديو الوصف ديال الفيديو ديال اليوتيوب. غنجي هنا نقول لك كري لي اي حاجه، كريت مي لاندين بيج. انا نقول لك مثلا لو وورد اور اي اي از ذا فيوتشر، ولا اي غندير واحد الحاجه زوينه اللي هي الاي جي اي اللي هو الارتيفيسيال جينيرال انتيليجنت اللي هو الاي اي ايجنت اي اي تولز اكسيتيرا. حتى هو غادي ديفلوب لي داكشي شو الاي جي اي نكسيس. شو انا دابا عطيتو الاي جي اي هو غادي ديفلوبي الكود من ا تو زد. لو كنشوفو هذا كذلك يمكن لك انك تستعملو باش قاد لاندين بيج، قاد موقع، قاد بلوغ، قاد داشبورد، قاد اي اي تولز اكسيتيرا. دونك راه كاين فاير بيز دوت اي اي، كاين بولت دوت نيو، كاين مثلا كما قلت لك هذه ديال ريبلي دوت ستوديو، كاين هذا الديب سايت. دونك شوف قل دغيا سبيد از نمبر 1. دونك شنو قال لي اي جي اي نيكسال داشبورد واش تاسيتين. عندنا هنا داشبورد، عندنا هنا البروجيكت تايم لاين، بزاف ديال الحوايج. دونك هاد الاي جي اي ما واضحاش كنت قلت لي ارتيفيسيال جينيرال انتيليجنت غادي تشهد. دونك ديبلوي تو سبيس اكسيتيرا. دونك هذا هو الفيوتشر ديال الاي اي. نتمنى انه هادشي يعطيك قيمه حقيقيه. ما تنساش انك تخلي لي في كومونتير ديال اليوتيوب فيديو ديالنا شنو هما الحوايج اللي غادي خصني نهضر عليهم من هنا قدام، شنو هما الحوايج اللي غادي خاصني نحسن الطريقه ديال الشرح ديالي، واش داكشي مزيان. شنو المواضيع اللي بغيتي نهضر عليهم، مثلا ووردبريس، بيمنت جيت واي، سيو، فيسبوك ادز، اوتوميشن. نتعمق اكثر على الديجيتال برودكت، واش دوك الناس اللي كيشرحوا المنتجات الرقميه واش تبارك الله فهمتي كافيين هذاك الشرح، ولا اننا نزيد نهضر على المنتجات الرقميه حيت ملي كيبانوا لي تبارك الله كيشرحوا فهمتي غير ما كاينش واحد شويه ديال الذكاء الاصطناعي. نتمنى ان هذا الفيديو فاتكم بزاف. ما تنساش تشوف الكورسات المجانيه ديالنا الا بغيتي تشوفهم بطبيعه الحال. ونتمنى لك التوفيق ونشوفك في الفيديو الجاي ان شاء الله.